في وقت داعش كانت حياة مأساوية، شغل قليل جدا ودراسة ما قدرنا نكمل دراسة من وراهم، فما قدرنا نكمل، ظلنا قاعدين بالبيت. وهي حياة الشباب في الموصل عبارة عن بطالة وعمل غير متوفر. بعد ما تعلمت ودخلت الدورة حصلت مشروع صيانة وتعليم وحرفة كلش حلوة يعني، وقدرت من هذا التعليم أفتح محل وأبلش بالعمل. أتمنى المستقبل إنه ما يضيع أي أحد عاطل عن العمل، وإن التعليم يزدهر، وتبل الجهل. خططي في المستقبل إنه أكبر مشروعي، أكبر محلي، يعني ما أظل منصات على محل واحد، إنه أكبر أفتح محلات بغير مكانات، أكبر المشروع مالي.